فنيده، بدلي بدلي الموضوع، لالا جاية. صافي يا اختي رحيمو، الهضرة اللي قلت لك ما تخرجيهاش، تبقى بيناتنا. لالا اختي فنيده كوني هانيه، والله يرحم لك الوالدين على هاد الخير اللي درتي فيا وحليتي ليا عينيا، وعمرني ما نسى لك هاد الخير. هانيه هانيه بلا جميلة اخويتي رحيمو، واش انتيا يا رخيصة عندنا ولا؟ والله لا عارفه اللي كاينه اختي فنيده، والله تعارفه، والله ما ننسى لك هاد الخير، حياتي كاملة غادي نبقى عاقلة عليه. ارحيمو ابنتي ليا دايرة الراس على هضرتنا، اما شنو كانت كتقول لك؟ اش من خبارات جابت لك عاوتاني؟ ايوا سيري سيري لشغلك، راه مازال كيتسنى فيك، انتي صباحه كتجمعي عليا على الصباح. اش كنتو كتقولوا؟ لا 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 خالتي ما قالت لي والو، مسكينه غير جات تسول فيا وصافي، هذا ما كان. سيري سيري، لعبي مع جيرانك، باينة ليا راكي كتكذبي، الكذوب كيبان في عينيك، واش باغا تدوزيها عليا ولا؟ انا راني فاطمة واجرك على الله. سيري سيري دخلي لشغالاتك، خليني نتفاهم مع هادي. اش كتقولي يا خالتي؟ انا على الشيطان وخلي عليك المراة في التقار، مسكينه ما قالت لي والو، اشنو بغات تقول لي بالسلامة اللي مخلوع على هاد الدرجة؟ رحيمو أراضيك المخلوقة ها ما قرينتكش، وراكي عارفة في عيلها، راه دي الخبارات وتجيبها، غتمشي تشابكك مع شي واحد وتقول لهم قالت عروسة فاطمة، تبداي تجبد ليا المشاكل وانا ما قاداش عليهم. يلا سيري دخلي وما نبقاش نلقاك معاها، خليني نمشي نتفاهم معاها، تجبد ليا المشاكل. والله فنيدة عشتك ملي شديتي عروستي ما بقاي لقتيها، اش بيناتكم؟ واش بيناتكم شي ورد بغيتو تفرقوه ولا؟ يا مالك يا لالا فاطمة غير محسوسة، واش حسدتينا على تا هاد الوقفة ولا؟ نحسدك؟ علاش نحسدك؟ راني عارفك يا خروب بلادي، عبالي يا شمشم بار وجايبه ليها، هادشي اللي يجيبك. واه باينة باينة، اكي كيقول المثل القرعة تحزمت بالفقوس وقالت لي هاجي نقطعو الواد، هي ديالتك انتيا. واش نسيتي راسك ولا نفكرك يا لالا فاطمة؟ راه كاع مسكين بمغرفة وحدة. لا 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 فاني انتيا بالي يا باغا تخرجي معايا العيب وياكي. لا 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 فاطمة انا يا شادة عيبي عندي، انتي اللي كتقلبي على الغوات. ايوا هذه هي اللي في عشنا ونشنا، اواقينا راكي واقفة قدام داري. سيري سيري يا جارتي، راكي بالي يا باغا تفاطني، وانا لا ناضو فيا جنوني، راني غادي نشدك نريشك، نخليك نصيفطك لداركم مريشة، سيري محض عظامك صحاح. لا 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 فاطمة لا ينجيني من ترياش، شادة عيبي عندي، انتي اللي فكري في الحفرة اللي كتسناك. واه واه، كتسناني غير انا الحفرة، انتي غادي تبقاي خالدة هنا في الدنيا. عصيري يا لالا فايدة تطية، شوفي داكشي اللي كديري راه ما مزيانش، وحيدي عليك هاد القاعدة اللي فيك، او ما تبقايش تشابكي بين البنادم، راه هادشي كتدخلي عليه النار وتحاسبي عليه. انا خويتي ما كنديرش هاد الفعايل. يا ويلي لا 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 فاطمة، ايش من هاد السلوكة اللي لاقيت؟ قولي ليا. اشوفي يا فوينيدة، انا والله دابا ما نصدع راسي معاك، ولكن والله ويحلفوا بها المسلمين ونلقاك موصلة ليها شي خبر ماشي طلهيه، والله حتى نفرج فيك النص ديال الدوار، ما نخليهاش فيك. يلا هاني تبريت منك، دابا راني ما داوياش معاك، ولكن لقاك موصله لها شي حاجة، راه مطلومي غير راسك بنيتي فوينيضه. انتي مالكي خايفة على هاد الدرجة؟ انتي اش من خبر غادي نصيفط مرت ولدك ولا اش من خبر؟ اش من هاد الخبر؟ عندك شي حاجة وانا ما في خباريش؟ اش من خبار هادي اللي غادي نقولها ليها؟ دوي. عفوينيضه بنيتي، راني ما عندي مدس وما كنخاف من تا واحد، كنخاف من الله سبحانه وتعالى. انا يا ما نخاف من العبد. وصيري يا بنيتي بدلي ساعة بخرى، واش بغيتي تدي منا الخبارات ولا؟ سيري يا بنيتي، هاد العنوان اللي جيتي فيه راه غلط، احنا ما كنخرجوش اسرار الدار. سيري الله يعاونك، سيري لجهة اخرى ولقيتي الخبارات وفوتي عليك داري. ها هي غالا لا فاطمة، واش يحسب لك انا جايبني عندك جول؟ حيمو فين كنتي من قبيلة وانا كنقلب عليك؟ ما كنت فينا قدور، غير جات عندي اختي فانيده وبغاتني في شي غرض وكنت كنجمع معاها، كنت غير حدا الدار. رحيمو هاد فانيده انا ما بغيتكش تبقاي توقي معاها وتسري معاها، راكي تعرفي السمعة ديالها كيف دايرة في الدوار، انا ما نبغيش مشاكل، راكي تعرفي كتشابك عباد الله، دي الخبارات من هنا وتلصقهم من هنا، انا ما باغيش مشاكل. اخر مرة تبقاي توقفي معاها صافي؟ قدور امالك انت وامك محسوسين من هاد فانيده؟ واش دايرين شي حاجة وخايفينها توصلها ليا ولا؟ لا رحيمو، اشنو بغاتي توصل لك؟ لا حنا ما داسين عليك والو، ما كاين ما توصل لك. ايوا بسم الله عليك، كيبان ليا وحلت ليك. ايوا انايا هادشي اللي بان ليا، انت تقول لي ما توقفيش معاها، خالتي ها هي خليتها معاها مشابكه. ايوا ما نعرف تكون شي حاجة مخبينه عليا وما بغيتونيش نعرفها. ايوا هاد التصرفات اللي نتوما كديروهم راه كيشكوا الواحد. رحيمو بان ليا تبدلتي، مالك؟ انا راه غير قلت لكم صحتك ما توقفيش معاها، وانتي اصلا عارفه اشنو كتدير هاد فانيده. ايوا ما لا بغيتي تبقاي توقفي معاها تحملي المسؤولية ديالك، ملي توقعي في المشاكل ما تجيش تبكي عليا، انا ما غاديش نعرفك ديك الساعات. قدور انا راني كبيرة ونعرف مع من نوقف ونعرف مع من ما نوقفش، ماشي دريه صغيرة. وزيدون اختي فانيده راه الجاره ديالتنا، ماشي شي وحده برانيه، واش فهمتي؟ انا ما نغيش اللي بقى يفرض عليا الراي ديالو، انا راني انسان وبالعقل ديالي، ماشي دريه صغيرة، واش فهمتي ولا؟ اودي يا رحيمو، راني قلت لك تبدلتي عليا بزاف، ما بقيتيش كتسمعي الهضرة ديالي، ما نعرف مالك. اودي الوقت تبدلات، بقى غير بنادم. ايوا ما ربنا نتبدلو وكل واحد يدير ليا حسابي. ايوا ما نعرف اخويا، انت اللي بالك تبدلت، اما انا باقا غير انا. رحيمو اش هاد الالغاز اللي كتهضري بيهم؟ راني ما فهمت فيهم والو. المهم انا راه عندي شله ما يدار، غادي نمشي نقضي شغالاتي حتى نرجع ونهضروا صافي. اش من شغل هذا اقدر؟ باين ليا عندك شي شغل مهمة. رحيمو يا رحيمو، نموت ونعرف شنو كيدور لك في داك الراس ديالك، راني تعاشرت معاك وراني كنعرفك مزيان. والله يا قدر حتى انا نفس السؤال كيدور ليا في راسي، حتى انا بغيت يدور لك في راسك وشنو كتخطط في راسك. والله اودي يا رحيمو، اشنو غادي نخطط؟ زعما غادي نتزوج عليك ولا؟ ايوا سبحان الله العظيم قدور، ما ربنا تدور لك في الراس ديالك. رحيمو يا رحيمو، والله ما بقيتي كتحشمي، كلمة فيا كلمة فيك، امالكي وليتي دايرة بحال هكا مالك؟ ايوا قدر الوقت اللي بغاتها، الوقت اللي بغاتها بحال هكا. نتوما ما كتبغوش الواحد يكون درويش معاكم ويكون كيراعي ليكم، كتبغيو الواحد يكون قاصح. ايوا حنا نجربوا القصوحيه ونشوفوا فين غادي توصل معاكم. راني قلت لك وليتي كتهضري غير بالالغاز، كيفاش الوقت ايوا ما نعرف ليك، والله ما نعرف ليك. خليني نمشي للخدمة ديالي نشوف شغالتي، الا بقيت معاك راني ما غاديش تحدي، والله محسن نبدل ساعة باخرى. عيشة يا عيشة، راني كنت غادي نموت، شدتني واحد السخانة، ما كاين ما نقول لك، كنموت. علاش جاي تعاود لي انا؟ هتموت ولا تجلس؟ واش كتخمم فيا انا اللي غادي نخمم فيك؟ عاود راسك. مالكي مالكي عيشة مالكي، زعما انا راني مبط، انا ما هزيت انتي شكون اللي غادي يهزني؟ زعما راه عشرتنا طويلة، ما نبقاش فيه كله. ياك غير من اللي مرات عاد بانت لك عايشة، امان هاديك خيتنا ما تهزك، بانت لك غير عايشة، تبان لك غير في تمارة ولا وجه تمارة ولا. عيشة انتي مال قلبك حال الدرجة، ويلي بغيتي نموت عند المرا برانية شي يقولوا الناس؟ ما تعد مرا برانية ما داير معاها حتى العقد. رطبي قلبك شوية وحني في راجلك. هاي هاي هاي، كون كنتي تفكر الكلام الناس كاع ما دير هاد الفضيح. ايوا سير التكا وكان مشي نصاوب لك واحد براد ديال الزعتر، جحجح فيه وسخن بيه، غير على وجه الله، وما جات عليا انا اموت ولا جلس. واه عيشة، وراني عارفك ما تموتينيش، قلبك بيض. وكي كيخليها المثل، الجديد الجداق والقديم لا تفرط فيه. عارفك عويشتي راكي ما تفوتينيش، او غيوقع اللي وقع. الله يخليك ليا، الله يرحم ليك الوالدين. قول لي الجلالي اش من ملا عندك، تكون هنا تقول لي هضره، او ملي تمشي لعندها عن الله شنو تقول ليها؟ حتى شحال من عندك من وجه، عندك 70 وجه الجلالي، حتى تبت الجويلالي راه الموت كدور، وسير صافي عند الله وبارك عليك من هاد التخلويض، راك كبرتي، اشوف راسك راك ومازال عايل ولا واش بغيتي تمشي كافر؟ حتى تبت الجلالي على حاجة وحدة. عويشة ورا الله تا كنبغيك وكنموت عليك، وراكي عارفة هاد الهضرة وراكي عارفاها. واش ما يكون ما كنتش كنبغيك غادي نبقى معاك، كنت طلقتك شحال هادي. بنادم كيبغي يبدل، واش يبقى غير بطاطا بطاطا؟ ضروري ما ينوع من الخضرة. هكاك الراجل، حتى حنا نوعو شوية ولا لا؟ دابا ما تبقى تلقى لا بصلة لا بطاطا، والله يا الجلالي حتى تلوح حوايجك ما غادي تلقاهم. حتى تبت الجلالي واحد شوية، راه كبرتي ولا؟ كي خلاتها المرأة دير حجرة في سروالك وقس عليه. تبت الجلالي راه هادشي اللي كدير فيه راه ما هواش. واش بغيتي تضحك فيك الناس الدوار ولا؟ عايشة واش انتي باغا ديري لينا بريق تاع الزعتر وسمعتينا خل ودنينا ولا؟ روغي عليا من الطريق، ما بقيت باغي لا زعتر لا ما هو حيزانون. خليني غير ندخل البيت نسخن شوية عضيماتي. ويلي على المرا، في منين كطفاي منين؟ اروغ عليا نمشي نتكا بلا هداك الزعتر اللي غادي نسمع فيه هاد الكلام كامل.